أهلا بكم إلى موجز الأنباء من قناة الجزيرة في قطر. أهلا بكم إلى موجز الأنباء من قناة الجزيرة في قطر. قال وزير الدفاع الأمريكي بالوكالة كريستوفر ميلر إن حاملة الطائرات USS نيميدز قال وزير الدفاع الأمريكي بالوكالة كريستوفر ميلر إن حاملة الطائرات USS نيميدز ستبقى في موقعها في منطقة عمليات القيادة الوسطى الأمريكية بالشرق الأوسط. ستبقى في موقعها في منطقة عمليات القيادة الوسطى الأمريكية بالشرق الأوسط. وأضاف ميلر أنه أمر بوقف إعادة الانتشار الروتيني لحاملة الطائرات نيميدز. وأضاف ميلر أنه أمر بوقف إعادة الانتشار الروتيني لحاملة الطائرات نيميدز بسبب التهديدات الإيرانية ضد الرئيس دونالد ترامب ومسؤولين حكوميين أمريكيين آخرين. بسبب التهديدات الإيرانية ضد الرئيس دونالد ترامب ومسؤولين حكوميين أمريكيين آخرين. وأضاف أنه لا ينبغي لأحد أن يشكك في عزم الولايات المتحدة. وأضاف أنه لا ينبغي لأحد أن يشكك في عزم الولايات المتحدة. قال وزير الطاقة الإسرائيلي فال شتاينز إن يد إسرائيل على الزناد لأن إيران تستهدفها باتهاماتها وتبحث عن ذرائع لضربها. إن يد إسرائيل على الزناد لأن إيران تستهدفها باتهاماتها وتبحث عن ذرائع لضربها. وأضاف أن إيران تعيش تحت وطأة ضغط اقتصادي وأمني هائل وهذا أمر جيد. وأضاف أن إيران تعيش تحت وطأة ضغط اقتصادي وأمني هائل وهذا أمر جيد. وأشار إلى أن الجيش الإسرائيلي متأهب لمواجهة أي هجوم إيراني قد تنفذه ميليشيات موالية لإيران. وأشار إلى أن الجيش الإسرائيلي متأهب لمواجهة أي هجوم إيراني قد تنفذه ميليشيات موالية لإيران. قال جيك سوليفان مستشار الأمن القومي في إدارة الرئيس المنتخب جو بايدن إن مقتل الجنرال الإيراني قاسم سليماني قال جيك سوليفان مستشار الأمن القومي في إدارة الرئيس المنتخب جو بايدن إن مقتل الجنرال الإيراني قاسم سليماني لم يجعل أمريكا أكثر أمنا. وأضاف خلال مقابلة مع شبكة CNN الأمريكية أن إيران أقرب اليوم إلى حيازة سلاح نووي مما كانت عليه قبل عام. حصل موقع واشنطن بوست على تسجيل مكالمة للرئيس الأمريكي دونالد ترامب يضغط فيها على سكرتير ولاية جورجيا لقلب نتيجة الانتخابات الرئاسية. وطلب ترامب خلال المكالمة من سكرتير الولاية العثور على أكثر من 11,000 صوت لتجاوز الفجوة مع بايدن وقلب النتيجة. كما حذر ترامب سكرتير الولاية من تبعات جنائية إذا لم يتجاوب مع مزاعمه بشأن حدوث تزوير في انتخابات الولاية. أنت تعلم ما فعلوه ولا تبلغ عن ذلك. هذه جريمة جنائية لا يمكنك السماح بحدوث ذلك. هذه مخاطرة كبيرة لك ولمحامي كارين. إنها مخاطرة كبيرة في رأيي، فقد قاموا بتمزيق بطاقات الاقتراع بناء على ما سمعته. كما أزالوا أجهزة التصويت وهم يتحركون بأسرع ما يمكن. هذه كلها جرائم لا يمكنك السماح بهذا الأمر. أنبهك بأنك تسمح بذلك. كل ما أريده هو العثور على 11,708 صوتا. هذا وأعلن رئيس الحزب الجمهوري في ولاية جورجيا ديفيد شيفر
أن الرئيس دونالد ترامب رفع دعويين قضائيتين إحداهما فيدرالية وأخرى محلية. أن الرئيس دونالد ترامب رفع دعويين قضائيتين إحداهما فيدرالية وأخرى محلية على سكرتير الولاية براد رافنسبرغر بسبب تسريب مكالمة هاتفية سرية وفق تعبيره. على سكرتير الولاية براد رافنسبرغر بسبب تسريب مكالمة هاتفية سرية وفق تعبيره، في إشارة لمكالمة ترامب مع سكرتير الولاية والتي نشرتها صحيفة واشنطن بوست. في إشارة لمكالمة ترامب مع سكرتير الولاية والتي نشرتها صحيفة واشنطن بوست. وأعلن الرئيس ترامب أنه سيحضر للمشاركة في المظاهرة المناهضة لنتائج الانتخابات. وأعلن الرئيس ترامب أنه سيحضر للمشاركة في المظاهرة المناهضة لنتائج الانتخابات في السادس من الشهر الجاري بالعاصمة واشنطن. وقال ترامب في تغريدة: سأكون هناك، إنه يوم تاريخي. وأرفق التغريدة بمقطع مصور يدعو للمشاركة في المظاهرة. قالت وزارة الري السودانية في بيان في ختام جولة مفاوضات سد النهضة إن الاجتماع خلص إلى تبني مقترح السودان بأن يخصص هذا الأسبوع لاجتماعات ثنائية بين الدول الثلاث وفريق الخبراء والمراقبين. أما الخارجية المصرية فقالت في بيان إن مصر أكدت على ضرورة التوصل إلى اتفاق قبل بداية المرحلة الثانية من ملء خزان السد. من جهتها قالت إثيوبيا إنها لن توافق على صفقة تحد من حقها في استخدام مياه النيل. نهاية الموجز. السلام عليكم.